بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، هل تعلم أخي الكريم أن فقه الإمام أبي حنيفة رحمه الله تميز بالتيسير والتسهيل ومراعاة حقوق المجتمع؟ إذا أردت التعرف على المزيد فتابعنا، غفر الله لنا ولك. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. فهناك من الأحكام الشرعية أحكام شرعت غلب فيها جانب حقوق الله سبحانه وتعالى، وهناك من الأحكام الشرعية ما شرع وغلب فيه جانب حقوق العباد. فمن الأحكام الشرعية التي شرعت والغالب فيها حق الله سبحانه وتعالى الأحكام المتعلقة بالعبادات كالصلاة والصيام والحج. هذه الأحكام الشرعية المتعلقة بالعبادات المغلب فيها حقوق الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأن المقصود الأعظم من العبادة هو رعاية جانب الله وعظمته سبحانه. قال سبحانه وتعالى في سورة الذاريات: بسم الله الرحمن الرحيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فهذه الأحكام الشرعية التي تتعلق بالعبادة، ومنها الطهارة والصلاة والصيام والحج، عبادات يتغلب فيها حق الله سبحانه وتعالى. ومعنى ذلك أن الإنسان المسلم إذا حصلت له مشقة في تنفيذ عبادة أو القيام بعبادة من العبادات، يقول الله سبحانه وتعالى له: قد خففنا عليك هذه العبادة، وشرع له سبحانه وتعالى الرخصة. وهناك من الأحكام الشرعية ما يغلب فيه حق العبد، وحقوق العباد تتغلب في باب المعاملات والأحكام الشرعية المتعلقة بالمعاملات، فالبيع والشراء والرهن والجعالة والوقف، وهذه الأشياء كلها عبادات وكلها أحكام شرعية يغلب فيها حق العبد. والغالب في حقوق العباد المشاحة وليس المسامحة، فليس في البيوع والمعاملات ليس فيها هذه الرخص المتعلقة بالعبادات. فهناك من الأحكام الشرعية ما يغلب فيه جانب الله سبحانه وتعالى، وهو جانب تغلب فيه الرحمة، وهناك من الأحكام الشرعية جانب تغلب فيه حاجات المجتمع، وهذه تغلب فيها الالتزام، يغلب فيها الالتزام. الإمام أبو حنيفة في فقهه وفي اجتهاده راعى جانب المجتمع، ولم يراعي جانب الحقوق الشخصية بقدر ما راعى جانب المجتمع. وأضرب مثالين من فقه التيسير ورؤية الإمام أبي حنيفة رحمه الله، والتي خالف بها جمهور الفقهاء. أضرب مثالين في القذف وفي حد الزنا. ففي حد القذف يقول الأئمة الثلاثة رحمهم الله سبحانه وتعالى في اجتهادهم وفي فقههم أن الإنسان المسلم إذا قذف غيره، والقذف هو السب بالزنا والرمي بالزنا على جهة التعيير، إذا قذف الإنسان غيره بالزنا يرى الفقهاء أن هذا الحد شخصي، يعني أن الإنسان المقذوف الذي سبه إنسان له أن يعفو، وله أن يسامح، وله أن يترك أمر هذا الحد ويذهب إلى الإمام ويقول سامحت فلانا. فالأئمة الثلاثة يرون أن حد القذف بالمسامحة وبالعفو يسقط. لماذا؟ لأن الحق حق العبد، والعبد قد أسقط حقه.
أما الإمام أبو حنيفة فيرى باجتهاد أن هذا الحد والسب والقذف بالزنا على جهة الخصوص، على جهة التعيين أقصد، هذا الحد المخصوص فيه بعد اجتماعي. لو تركنا الناس حين يقذف أحدهم الآخر بالزنا وتركناه، لو عفى عنه فتركنا عنه الحد وأسقطنا عنه الحد، يرى أن السب سيشيع في المجتمع. فهناك حق ليس شخصيا، وإنما هو حق من حقوق الله التي نسميها الآن بالتعبير الدارج حقوق المجتمع. هي في الأصل نسميها في الفقه حق الله سبحانه، لكي لا تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. فيقول الإمام أبو حنيفة: لا، إن هذا القذف والشتم فيه جانب من جوانب حقوق الله سبحانه، بحيث إذا عفى المقذوف عن القاذف لا يسقط عن القاذف الحد، بل يقام عليه أيضا الحد. لماذا يا إمام؟ لئلا تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. والمثال الثاني: يرى الأئمة الثلاثة في الشاب الأعزب الذي لم يتزوج إذا زنى يجب عليه الحد. ما هو حد هذا الزاني؟ قالوا: إن الله سبحانه وتعالى يقول في سورة النور: بسم الله الرحمن الرحيم، سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون، الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. فيجب على الإمام أن يجلد هذا الشاب الذي زنى وهو أعزب لم يتزوج أيضا، يجب عليه أن يجلده 100 جلدة. ثم هناك عقوبة أخرى مع هذا الجلد، هي عقوبة التغريب. ما هو هذا التغريب؟ أن يبعده الإمام عن المنطقة وعن البلدة التي زنى فيها، يبعده سنة لكي ينسى هذه الفاحشة. الأئمة الثلاثة، الإمام الشافعي والإمام مالك والإمام أحمد، يرون أن للسلطان أن يغرب ويعزل وينفي هذا الشاب لمدة سنة كاملة لكي ينسى هذه الفاحشة التي واقعها في بلده. قالوا: لأن هذا التغريب أمر به النبي صلى الله عليه وسلم مع عقوبة الزنا الجلد 100 جلدة. قالوا: إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالتغريب، جلد 100 وتغريب عام، كما في الصحيح من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. الإمام أبو حنيفة يقول: لا، ليس هذا التغريب بواجب. لماذا يا إمام؟ قال: مراعاة للمجتمع. قالوا: أين المجتمع من هذا وأين حقه؟ قال: إن هذا الشاب قد يستحيي من أهل بلده فلا يفعل هذا الفعل مرة أخرى إذا جلد 100 جلدة. أما وقد غربناه إلى بلدة أخرى قد يفعل نفس الفعل في بلد أخرى إذا غربناه إليها، فالنساء هناك موجودات كما هن موجودات في بلده. فيرى الإمام أبو حنيفة أن هذا التغريب للإمام، إن شاء نفاه وغربه وإن شاء لم يغرب. قالوا: لماذا يا إمام؟ قال: لأن هناك من التغريب أضرار تقع على هذا الإنسان وتقع على المجتمع قد تكون أعظم وأشد نكاية من العقوبة نفسها التي تقع على الشاب. وهذه رؤية للإمام أبي حنيفة رحمه الله، وهذه نظرها الإمام أبو حنيفة رحمه الله رؤية بعيدة المدى لا ينظر تحت قدمه. ولذلك حينما بحثت عن قول الإمام أبي حنيفة رحمه الله هذا، وجدت أن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه نفى شابا قد زنى بفتاة وهو أعزب، فنفاه إلى الشام فلحق بأرض الروم ولحق بالعدو، لحق بأرض الروم ولحق بالعدو. فكان نفيه رضي الله عنه سيدنا عمر، كان نفيه للشام أعظم من نكايته به ومن عقوبته وهي الجلد، لأنه ارتد ولحق بالروم. قال: لا أنفي بعد ذلك أبدا. هكذا يقول سيدنا عمر بن الخطاب. تلك رؤية للإمام أبي حنيفة. الأحكام الشرعية لابد لها من نظرة مقاصدية، لابد من رعاية المجتمع الذي نعيش فيه. ولذلك أرى أن فقه الإمام أبي حنيفة ورؤية الإمام أبي حنيفة رؤية عظيمة في الفقه الإسلامي حقا.
صدق الإمام الشافعي حين قال: الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة. وإلى لقاء آخر إن شاء الله، أترككم في رعاية الله وأمانته، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.